هاي ديناصور شوي. صوره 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 يمه، صوره يمه، امشي. ايش قد نفسه طبيعي طيبة يعني. ذبح اخوه شو سفري مو؟ طلب خاص. طلب خاص؟ شنو اغانينا؟ طلب خاص هذا اذا سفري يودونه بكرين، ما يوصل على دراجة وعلي، لا دراجة لا سيارة ما يوصل. اللهم صل على محمد وال محمد. ابو لهب هذا قليل بحقك. ابو لهب والله مو ذوبي. شنو هاي؟ بسم الله ما شاء الله. صل على محمد. اللهم صل على محمد. هذا حبايب شو اسمه؟ موكل. عمي مع تحياتي لابو لهب. ابو لهب كان مخدوع ما جاي لهذا المطعم عمي، والله كان مخدوع. هاي امية ما ادري من تسوي له اكل القشمره، كانت تذب له بيه سحر. تعال شوف الاكل هنا عمي، هذا طلب خاص، اغنية مو طلب. عمي يعني عاشت ايدك والله العظيم بالقران يابا. لا مبينة هي، يعني الكتاب مبين من عنوانه. لا بعد العنوان ما مبين. هو هذا العنوان كله. يعني هاي الدليميه غير اهل الدنيا ما يسووها. عمي اليوم تعبناكم. انت شو عليك تعبناكم؟ الرجال مطعمه وجينا كنا يمه. يابا ترى ابو خليل لا تشوفونه شوارب هاي، ترى بالاكل كل شيء ماكو، مسوي قص وهاي كل شيء ماكو. بس اسمه ابو خليل وعنده شوارب. ماكو والله العظيم، والله حسافه يعني طلعت هيك انت بالقران يابا. يعني انا تندمت شفتك تدري؟ يعني انا نفسي ما انا من نفسي تدري؟ عمي بعد ماكو ايش طباخ والله العظيم. نزل لنا ماعونين ومدحناه بجدرين. نمدح مين ونرجع ورا، كل ساعة يجينا ها شلون الاكل؟ ها شلون الاكل؟ متعلم استوك تعرف شنو؟ عمي شنو هاي؟ تنزع الكمامة ايش مالك ليه كورونا؟ يابا لا البسها وخليني البسها بعد. انا عندي كمامه. عمي مشكورين على هاي الضيافة الحلوة بالقران، هاي اللفمه. شنو هاي؟ شنو هاي؟ ايده ما لا حبايب الطيبة، بس والله لمه مال كباب تخبل، بس صاص ماكو. صاص باكر من الشوف انا قاعد يبكي من البرد مو من البرد. بياتي حب عم البياتين كلهم هيك حلوين. شنو هاي؟ بس انت شنو انت؟ صور صور على الواتساب دزوني اياها، صور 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 على الواتساب، صور اي صور على الواتساب، الصور التامين اخذنا صور دز لي على الواتساب، والتامين دز لي صور، هذاك ال security اخذنا صور دز لي على الواتساب. يلا هذا الشرطي. بس تصير الساعة 9:00 وراها بعد قبل حظر. شوف الشوارع صوص من العالم، شوفوها حظر. بس يقول لا انت مو طالع شلون حظر؟ بس السائح يقدر يمشي ورا 9 عادي، مو سائح ذهب، لا فلوس عنده هواي هذا سائح. يبا 10 كيلوات ماكو بكل اسطنبول طلع 10 كيلوات. مو الذوب، مو ذوب. مطعم. وين البانيه؟ البانيه؟ خليني اقول لك مو شنو هذا الاكل؟ شنو هذا؟ شنو هذا؟ مو ناكل مطعم. مو الذوبي، هذا الاكل مو الذوبي. بسم الله ما شاء الله. تعال يعني. ها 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 مو ذوبي. مو ذوبي. تعال. ظل البانيه سلال ويا فاصوليا كسور عيوني. مو ذوبي. كاين فاصوليا. شجاني وقصيت، شجاني وقصيت. انا بشي بعد لك جيبوا له السوب مال اللي خليه يتفرج عادي. لا والله صدق مو ذوبي. وين عارف انا؟ ويلي يا رب. تعال هنا، تعال هنا، تعال. ما شاء الله. مو هذا لا سفر يودونه بكرين. هذا شنو هذا؟ ما يوصل على دراجة وعلي. خروف 10 كيلو غرام للجاي للسعودية باسطنبول من مطعم كرمزي. شغلنا بفضل الله. والله صدق مو ذوبي. مطعم كافي. وهنا الاخ العزيز ابو خليل الغالي. مو ذوبي والله مو ذوبي. احمد البياتي.